هذا عبودي أخذ لي لعبتي. ليش هيك عم تتعاملوا معي؟ طيب ماشي، سلم لي عليها. هلين ام امير هاي انتي؟ عن جد أنا كتير آسفة، والله ما قصدي. إيش لازم أعمل؟ هي زين بنتي، إيش بدها؟ ماما، أمير بعت لي رسالة، هو خايف كتير، في سيارة عم تلحقه، هو متخبي في محرس مهجور جنب المخفر القديم. ولي عليك يا ابني، راح الولد. ولي عليك. خير ام أمير، فهمينا ايش صاير؟ ليش هيك انخطف لونك؟ هي زين قال ابني أمير تلحقوا سيارة وهو متخبي في المحرس المهجور جنب المخفر القديم، وبعد اتصلت فيه وقال له انه في 2 عم يلحقوا، وصل تليفونه. محرس مهجور؟ لازم نتحرك فورا. وين قالت لك؟ جنب المخفر القديم؟ روقي أحمد، روقي وخلينا نعرف نفكر. وانتي يا ام أمير طولي بالك، اول شي لازم نتصل بالشرطة. ايه ما عبدو انتي احكي، دخيلك مالي قلب. اتصلي على السريع لانه ما عندي صبر، اروح على المخفر القديم. السلام عليكم، معكم ام عبدو من حارة السلام، في بلاغ كتير مهم ولازم تتصرفوا فورا. وعليكم السلام، أهلين أختي، تفضلي. في طفل عمره 11 سنة اسمه أمير، بعت رسالة لأخته وقال إنه في سيارة عم تلحقه، وهو متخبي لحاله جنب المخفر القديم بالمحرس المهجور. ايمت وصلت الرسالة؟ وحكيتوا معه شي تليفون؟ الرسالة من حوالي 5 دقايق. ايه، واخته كمان حكت معه تليفون بعدها، وكان في خوف واضح في صوته، وقال انه في اكتر من شخص عم بيلحقوه، وبعد انقطع الاتصال ما بقى عنده شبكة. دخيلك يا حضرة الشرطي تبعته دورية فورا على الحارة، الوضع ممكن يكون اختطاف والولد بخطر. تمام يا أختي، لا تاكلوا هم، رح نتحرك فورا إن شاء الله. ان شاء الله، بانتظاركم. وانت يا ام احمد بتعرفي المكان بالضبط؟ طبعا، وراح حديقة البلدية، انا بعرف الحارة شبر شبر. تمام، روحي بسرعة على المكان ولا تقربي من المحرس ابدا، ولا تعملي اي شيء متهور، بس شوفي الوضع من بعيد، واذا شفتي اي شيء غريب اتصلي فيني فورا. لا تخافي يا ام عبدو، انا دائما حريصة. امير مثل ابني، ما راح اتركه لحاله ابدا باذن الله. يا لطيف، مين هدول؟ وإيش بدهم من أمير؟ ألو أم أحمد، إيش صار؟ طمنيني. أنا شفت السيارة، في زلمتين هون عم بدوروا حوالي المحرس، بس أمير مو مبين، وسمعتهم عم بيحكوا على لوحة قديمة. لوحة؟ لا تقربي منهم أبدا، خليكي متخبية، شرطة بالطريق وأنا وأم أمير كمان جايين. ما بدو في صوت من المحرس، في الحرامية كمان سمعوا صوت، رايحين على المحرس. لا تتحركي انتي، ديري بالك. لك ايش ما اتحرك؟ اتركن يخطفوا الولد لكن مو فشلوا. وقف عندك انت وياه ولك، انا الشرطة يا ام احمد، سلموا حالكن، المكان كله محاصر. ولي الشرطة، يلا نهرب. راحوا يا عبد، راحوا كمان الشرطة اجت الحمد لله، والحرامية هربوا. ايه الحمد لله فلشتيني، مو قلت لك لا تتحركي؟ دي روحي بعدين بنحكي. مين بلغ عن الحادثة؟ انا يا حضرة الضابط، الولد هون اسمه امير، يمكن هو جوا بالمحرس. سيدي الولد جوا بخير، بس كأنه معه شي مخبي. هي وصلت امه للولد. اهلا ام امير. ماما انا كنت خايفة كتير، هربت منه وتخبيت هون. أميري حبيبي، الحمد لله على سلامتك، وقف قلبي من الخوف عليك. الحمد لله على سلامتك يا أمير. وأنتوا يا أصدقائي لما نكون بخطر أو نشوف شي غريب لازم فورا نخبر حدا كبير نثق فيه، أو نتصل بحدا من أهلنا أو بالشرطة. والمهم كتير كمان ما نروح على الأماكن المهجورة. أمير حسن يبعث رسالة لأخته وما تلبك، وكان شجاع وعرف يتصرف، هالشي خلينا نلاقيه الحمد لله. ممكن نشوف إيش هذا اللي معك يا أمير؟ هاي عموله وحشوفه. يا إلهي، مستحيل.